السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. يا ودي والله ما نقعد. هي صاي. غدوه وما نجيش. هاد la vidéo عجبتني، حبيت نبارطاجيها معكم خوتي. و malgré عندنا بزاف ما نشرناش فيديوهات كيما هادو في القناة، اليوم جبنا لكم هاد la vidéo وان شاء الله يعجبكم. وكيما راكم تشوفوا، هذا رجل كبير في السن حط طابلة يبيع فيها الخبز تاع الدار، يعني خادمه في الدار وراهو يبيع فيه، ربي يعاونه على كل حال. المهم جاه هذا الشاب الجزائري، هضر معاه، قال له: عمي، وش رايك لو كان نشري عليك الخبز هذا كامل بشرط واحد، اللي هو قال له تروح للدار ما تقعدش هنايا. والشيخ هذا مسكين من الفرحة حلف له، قال له: والله ما راني قاعدة هنا، وزيد قال له حتى غدوه ان شاء الله وما نجيش. هايا ما نطولش عليكم خوتي، نخليكم مع la vidéo. حاجي، السلام عليكم، لاباس غاية؟ الحمد لله. الحمد لله. كسرة شابة. ذوق كون. شحال هكا كبيرة؟ هذه 5000 2000 عم نروح. كون نشري عليك ونكملوها تروح تريح. واه. تروح دروك تريح. والله ماني قاعدها. هيا احسبهم لي شحال فيهم. فتح البيبان يا قلت نرجع. هذا رزقك جاك. الحمد لله يا ربي. الحمد لله. وودي ثلاثة. صاي احسب في غردك. 27. 27. وهنا 29، 30. 60. وهنا 32. 32. وهذو ثلاثة من عندي. هذه تاع الدار. والله ماني بايتها نقول. ما راكش قاعد هنا. يا ودي والله ما نقعدها. هي صاي. غدوه وما نجيش. هي هاك 105، دير الحاجة اللي عجبك، روحي. شحال نرد لك وانت؟ صاي هنا الصرف صاي. صح. تدي اللي عجبك، تدي وحده، تدي زوج. اللي بغيت تديها. اللي بغيتي ديها. امين، بصحتك ميمه، دير لها بورسه ابويا. هذا راه اللي داير هكذا مخلوق الله يعرف يكون معاه. ايوا غادي بغيت نزيد نربحك حاجة معايا. قول لي. الشهر اللي نصوموا فيه كيسموه؟ يقولوا له رمضان. رمضان، وراه قريب ان شاء الله. اللهم امين. امين. هذا cadeau تاعك صغير. روح الله يرحمك. وهذا الخبز اللي يبقى. دروك اللي يجي نعطيه. اللي يفوت اعطيه. ودي باطل، دير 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 باطل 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 باطل، ارهد ربي. دعوا له ربي هذا السيد. ادعوا له. هذا انسان زين. لا فانيت الله. ربي يبارك فيك. الله. الله يبارك فيك، الله يحفظك، الله يسهل، تصوم بالصحة ان شاء الله. امين، صحيت. المهم كيما شفتوا خوتي، خونا هذا نقولوا له بارك الله فيه، وشتوا الفرحة تاع الرجل العجوز هذا كي شرى عليه السلعة كامل، كيفاش فرح وحمد ربي، يعني رفد يديه في السماء ويحمد فيه ربي. ولهذا الغرض من الفيديوهات هادوما يا خوتي باش الناس تولي كي تشوف انسان هكذا يبيع في نص طريق، سواء راجل سواء مراة سواء طفل، ويبانوا باللي محتاجين، اشروا عليهم خوتنا، اشروا عليهم. ونقولها ونعاودها، ما كاش حاجة في الدنيا هذه تعجبني كي نشوف انسان دار الخير في كاش واحد وفرحه. وخير دليل هذا الشيخ اللي كان يبيع في الخبز، شتو يا خوتي الفرحة ديالو كيفاش كانت كي شرى عليه السلعة كامل. المهم خوتنا كالعادة، اذا عجبكم هذا la vidéo ما تنساوش تخلوا لنا اراكم في التعليقات. والغرض من هاد الفيديوهات ما هي لا رياء لا والو، وانما باش الناس تعود دير الخير في الناس المحتاجه. هكذا خوتي، اتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.